النجم أحمد فهيم منورني على شاشة صرمة السعودية. أنت النهارده موجود معانا في ايفنت مختلف، دايما بنشوفك في ايفنتات فنية. النهارده احنا في ايفنت فاشون وموضة. يمكن كتير الفنانات هم اللي بيهتموا ده، لكن كمان الرجالة ليهم دور كبير. كلمنا عن تواجدك النهارده واهتمامك دايما ان انت تكون في أبهى صورة. تواجدي النهارده ببارك لصديقي والفنان المتميز اسلام سعد، بقول له الف مبروك. صرح جديد من صروح اسلام سعد في الشيخ زايد، ان شاء الله يبقى فتحة خير، وبتمنى لاسلام كل التوفيق والنجاح، وان شاء الله فروع في كل ربوع مصر ان شاء الله. بهتم بالموضه والفاشون طبعا، لان ده جزء من شغلتنا وموجود النهارده، لان اسلام سعد مش حريمي بس، اسلام سعد حريمي ورجالي وكاجوال وسيمي كاجوال وكل حاجه. يعني اسلام بيعمل كل حاجه ما شاء الله عليه، وكنت حريص جدا ان انا ابقى متواجد النهارده، لان انا بحترم اسلام وبحترم شغله وبقدره جدا، وبتمنى له التوفيق والنجاح. انت كأحمد فهيم ايه اكتر نوع من اللبس بيريحك؟ كاجوال، سيمي كاجوال، فورمال؟ ايه اكتر حاجة بترتاح فيها؟ انا بحب الحاجات الفضفاضه اللي هي الواسعه، الحاجات بتاعتنا الخفيفه دي، يعني هي دي الحاجات اللي بتريحني في اللبس يعني. كان عندك مشاركة قوية جدا في موسم رياض مسرحية التلفزيون، وكمان اتعرضت في مهرجان العالمين اللي كان فيه مشاركة ما بينهم. ردود الأفعال الجمهور السعودي واستقباله ليكوا كمصريين كمان هناك، عايزاك تكلمني عنه. لا انا للاسف ما رحتش الرياض، ما رحتش مهرجان الرياض للاسف. ان شاء الله يكون ليا نصيب واروح تاني. انا عملت المسرحيه هنا بس في مهرجان العالمين، كانت مهرجان العالمين الحمد لله مهرجان كبير، بنتشرف كلنا إن عندنا مهرجان بقيمه مهرجان العالمين في دورته الثانيه، والحمد لله المسرحيه كانت ناجحه جدا والناس كانت مبسوطه جدا. ويا رب ان شاء الله دايما حاجات حلوه لمصر وليا ولحضرتك ان شاء الله. احنا بنحتفل باليوم الوطني السعودي قريب، فعايزاك توجه كلمة للشعب السعودي وللسعودية. الشعب السعودي، احنا شعب واحد تقريبا، الشعب السعودي والشعب المصري. بقول لهم كل سنة وانتم طيبين، دايما إخوة، دايما قلبنا على قلب بعض، وعاشت مصر والسعودية. عندك مشاركة قوية جدا مع الفنان أحمد حاتم، فيلمين المنبر وكمان قصر الباشا. كلمني عنهم والنجاح الكبير اللي عامله أحمد حاتم الفترة الأخيرة كمان بعمر أفندي. الفنان احمد حاتم، شهادتي فيه مجروحه، لان انا بحبه جدا على المستوى الانساني قبل المستوى الفني. فنان متميز، انسان جميل، بحبه جدا يعني، مهما قلت يعني مش هوفيه حقه. اشتغلت مع الاستاذ احمد حاتم، كان ليا الشرف فيلم المنبر وفيلم قصر الباشا، وان شاء الله يتعرضوا قريب. ببارك له جدا على نجاح مسلسل عمر افندي، وبقول له ان شاء الله باذن الله نجاح كتير وحاجات حلوه كتير يا احمد في الفتره اللي جايه ان شاء لو الله. قدامك سرداب ترجع لأي عمر تفضل أنت تكون موجود فيه؟ العمر اللي احنا فيه الحمد لله. طيب أخيرا عايزة أسألك على فكرة، أنت مع أحمد حاتم في أكتر من فيلم، لكن مؤخرا في فيلم الملحد وفيلم أكتر من عمل تم تأجيله في الرقابة من السينما. أنت بتشوف ده إزاي؟ والله ما عارف، مش عارف ليه مش عارف. يعني شايف إن إحنا في رولز المفروض تتحط جديدة، ولا ده التضييق على الإبداع، ولا شايفه إزاي؟ لا ما بحبش اتكلم في الحاجات دي. ان شاء الله احنا عندنا افلام قريب تنزل باذن الله والناس تتبسط بيها ان شاء الله. شكرا.